اسماعيل الحمد لله وصل لواحد المرتبه اللي كبيره بزاف، وتتوج بكاس افريقيا وديجا تتوج بثلاث كؤوس العرب. هادشي ما جاش من الفراغ ولكن من عمل كبير اللي كيديروا مع المنتخب ديالو ولا مع الفريق ديالو. والحمد لله راه في البطوله راه غادي مزيان، ولا في المنتخب ديالو راه غادي الحمد لله مزيان. اسماعيل امازال الحمد لله، هذا فخر للانزكان والابناء انزكان وابناء الحي ديالنا كاملين، الاصدقاء والعائله ديالو. يعني ماشي سهل باش يكون واحد من فرد من العائله ولا صديق اللي وصل لهذا التتويج هذا مع المنتخب. يعني كاس افريقيا ماشي شي حاجه اللي سهله بزاف، ولكن هذا جاب العمل ديالو وكان مجتهد بزاف، والحمد لله على هادشي اللي كاين. كيح عمتي سنسماعين ايويسن كمايكا عرفتي تشكر حماس المجهودات اللي يسكن زعما يصفر حي كل شيء. انت ورد دريت المنتخب هي كله صفر، تفرج حال الماتش من الاول اللي لعب الماتش انغولا كل شيء ديال الفرقيا الاخر ذا لعب بنت انغولا اللي حسكن 5-1 تبارك الله عليهم. ضربت تشكر المدرب الدقيق عرفتي تشكر باهره الجهادات اللي سكرت دريت نص هذا سيك في ربي الخير عاش الملك. انا عاش ربي الملك، انا عيني فول كيحط تربيت نص وراكي كنحيا لا احسن تربيه تربيه من مزي ارغيله تربيت نص زعما احسن تربيه. زاد شكرت بابا مزي اريت لعب حغير يلعب الزغله حيدا غايلين ضانون نا او انت الدرس راه كيحسوا دار كار الحمد لله والشكر راه لي سليك برات تشكر على الدريتين زكان ورا كلنا ديش كان حماني طار راس الظرف اكادير سات تشكر يسات فرحن باهره باهره.